أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والله أخرجكم من بطون أمهاتكم لا تعلمون شيئا وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة لعلكم تشكرون. ألم يروا إلى الطير مسخرات في جو السماء ما يمسكهن إلا الله إن في ذلك لآيات لقوم يؤمنون. والله جعل لكم من بيوتكم سكنا وجعل لكم من جلود الأنعام بيوتا تستخفونها يوم ظعنكم ويوم إقامتكم ومن أصوافها وأوبارها وأشعارها أثاثا ومتاعا إلى حين. والله جعل لكم مما خلق ظلالا وجعل لكم من الجبال أكنانا وجعل لكم سرابيل تقيكم الحر وسرابيل تقيكم بأسكم كذلك يتم نعمته عليكم لعلكم تسلمون. فإن تولوا فإنما عليك البلاغ المبين. يعرفون نعمة الله ثم ينكرونها وأكثرهم الكافرون. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. قال الإمام البغوي رحمه الله تعالى: قوله عز وجل: والله أخرجكم من بطون أمهاتكم. قرأ الكسائي بطون أمهاتكم بكسر الهمزة، وقرأ حمزة بكسر الميم والهمزة، والباقون بضم الهمزة وفتح الميم. لا تعلمون شيئا تم الكلام، ثم ابتدأ فقال، يعني إذن الكسائي أمهاتكم والحمزة أمهاتكم. نعم. تم الكلام ثم ابتدأ فقال جل وعلا: وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة، لأن الله تعالى جعل هذه الأشياء لهم قبل الخروج من بطون الأمهات، وإنما أعطاهم العلم بعد الخروج لعلكم تشكرون نعمة الله. ألم يروا قرأ ابن عامر وحمزة ويعقوب بالتاء والباقون بالياء لقوله ويعبدون. إلى الطير مسخرات مذللات في جو السماء، وهو الهواء بين السماء والأرض. عن كعب الأحبار أن الطير ترتفع 12 ميلا ولا يرتفع فوق هذا، وفوق الجو السكاك، وفوق السكاك السماء، وما يمسكهن في الهواء إلا الله إن في ذلك لآيات لقوم يؤمنون. والله جعل لكم من بيوتكم التي هي من الحجر والمدر سكنا، أي مسكنا تسكنونه، وجعل لكم من جلود الأنعام بيوتا، يعني الخيام والقباب والأخبية والفساطيط من الأنطاع والأدم، تستخفونها أي يخف عليكم حملها يوم ضعنكم رحلتكم في سفركم. قرأ ابن عامر وأهل الكوفة ساكنة العين والآخرون بفتحها، وهو أجزل اللغتين. ويوم إقامتكم في بلدكم لا تثقل عليكم في الحالين. ومن أصوافها وأوبارها وأشعارها، يعني أصواف الضأن وأوبار الإبل وأشعار المعز، والكنايات راجعة إلى الأنعام. أثاثا قال ابن عباس مالا، قال مجاهد متاعا، قال القتيبي الأثاث المال أجمع من الإبل والغنم والعبيد والمتاع، وقال غيره هو متاع البيت من الفرش والأكسية.
ومتاعا. ها؟ لا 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 لا. ومتاعا بلاغا ينتفعون بها إلى حين، يعني الموت. وقيل إلى حين تبلى. وقال والله جعل لكم مما خلق ظلالا تستظلون بها من شدة الحر، وهي ظلال الأبنية والأشجار. وجعل لكم من الجبال أكنانا، يعني الأسراب والغيران، واحدها كن. وجعل لكم سرابيل قمصا من الكتان والقز والقطن والصوف تقيكم تمنعكم الحر. قال أهل المعاني: أراد الحر والبرد فاكتفى بذكر أحدهما لدلالة الكلام عليه. وسرابيل تقيكم بأسكم، يعني الدروع والبأس الحرب، يعني تقيكم في بأسكم السلاح أن يصيبكم. وكذلك يتم نعمته عليكم لعلكم تسلمون تخلصون له الطاعة. قال عطاء الخراساني: إنما أنزل القرآن على قدر معرفتهم. فقال: وجعل لكم من الجبال أكنانا، وما جعل لهم من السهول أكثر وأعظم، ولكنهم كانوا أصحاب جبال كما قال، ومن أصوافها وأوبارها وأشعارها، لأنهم كانوا أصحاب وبر وشعر. وكما قال: وينزل من السماء من جبال فيها من برد، وما أنزل من الثلج أكثر، ولكنهم كانوا لا يعرفون الثلج. وقال: تقيكم الحر، وما تقي من البرد أكثر، ولكنهم كانوا أصحاب حر. فإن تولوا فإن أعرضوا فلا يلحقك في ذلك عتب ولا سمة تقصير، فإنما عليك البلاغ المبين. يعرفون نعمة الله، قال السدي يعني محمد صلى الله عليه وسلم، ثم ينكرونها يكذبون به. وقال قوم: هي الإسلام. وقال مجاهد وقتادة: يعني ما عد لهم من النعم في هذه السورة، يقرون أنها من الله، ثم إذا قيل لهم تصدقوا وامتثلوا أمر الله فيها ينكرونها، فيقولون: ورثناها من آبائنا. وقال الكلبي: هو أنه لما ذكر لهم هذه النعم قالوا: نعم، هذه كلها من الله، ولكنها بشفاعة آلهتنا. وقال عوف بن عبد الله: هو قول الرجل لولا فلان لكان كذا، ولولا فلان لما كان كذا، وأكثرهم الكافرون الجاحدون. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. يقول الله عز وجل: والله أخرجكم من بطون أمهاتكم لا تعلمون شيئا وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون. والأفئدة لعلكم تشكرون. يذكر الله عز وجل منته على جميع خلقه بخلقهم في بطون أمهاتهم، ثم يخرجهم بعد تمام خلقهم لتبدأ مرحلة النمو، وهم في هذه الحال عندهم من الضعف والقصور التام في العلم والإدراك الشيء الكبير، حتى إن الرضيع لا يفرق بين التمرة والجمرة، فيسخر الله له من عطف أمه وحنوها عليه ما تعجب منه العقول، وتدرك فيه رحمة الرب الكريم بخلقه سبحانه. وامتن الله عز وجل بهذه الأعضاء ثلاث: السمع والبصر والأفئدة، السمع والأبصار والأفئدة، لأنها الأعظم فيما حبى الله الإنسان لإدراك المحسوسات والمعقولات. فالسمع الذي به يدركون الأصوات، والأبصار التي يحسون مرئيات، والأفئدة وهي العقول التي يدرك بها المعقولات. والفؤاد هو وسط القلب، وهو من القلب كالقلب من الصدر، يعني في وسط القلب. والقلب مركز العقل على الصحيح، الذي يؤيد ذلك الذي جاء في القرآن:
أن الله عز وجل قال: أفلم يسيروا في الأرض فتكون لهم قلوب يعقلون بها أو آذان يسمعون بها فإنها لا تعمى الأبصار ولكن تعمى القلوب التي في الصدور. وأما ما قيل من الدماغ أو الرأس فإن الرأس إنما هو يستجيب للقلب ويعمل بتوجيه القلب، ولذلك كانت النية إنما حلها القلب، لأنها يصدر الأمر من القلب إلى الرأس، فبعد ذلك يحصل العمل. وهذه الجوارح والأعضاء التي خلقها الله عز وجل وامتن بها على الإنسان خلقها لحكمة عظيمة في الإنسان ليستعملها في الطاعة. وقد امتن الله عز وجل في أكثر من آية بهذه الأعضاء خصوصا، فقال جل وعلا: وهو الذي أنشأ لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون. وقال تعالى: الذي أحسن كل شيء خلقه وبدأ خلق الإنسان من طين ثم سواه ونفخ فيه من روحه وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون. وقال تعالى: قل هو الذي أنشأكم وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون. فهذا كله ذكر لهذه الأعضاء التي أنعم الله عز وجل بها على عباده ليطيعوا الله بها. قال ابن عباس رضي الله عنهما في هذه الآية: يريد لتسمعوا مواعظ الله وتبصروا ما أنعم الله به عليكم منذ أخرجكم من بطون أمهاتكم إلى أن صرتم رجالا وتعقلوا عن عظمة الله، كما جاء في الصحيح من حديث أبي هريرة رضي الله عنه أن الرسول صلى الله عليه وسلم قال: يقول تعالى: من عادى، في الحديث القدسي: من عادى لي وليا فقد آذنت فقد بارزني بالحرب، وما تقرب إلي عبدي بمثل أداء ما افترضت عليه، ولا يزال عبدي يتقرب إلي بالنوافل حتى أحبه، فإذا أحببته كنت سمعه الذي يسمع به، وبصره الذي يبصر به، ويده التي يبطش بها، ورجله التي يمشي بها، ولئن سألني لأعطينه، ولئن دعاني لأجيبنه، ولئن استعاذني لأعيذنه، وما ترددت في شيء أنا فاعله ترددي في قبض نفس عبد المؤمن يكره الموت وأكره مساءته ولا بد له منه. فمعنى الحديث أن العبد إذا أخلص الطاعة صارت أفعاله كلها لله عز وجل، فلا يسمع إلا لله ولا يبصر إلا لله، أي ما شرعه الله له، ولا يبطش ولا يمشي إلا في طاعة الله عز وجل مستعينا بالله في ذلك كله. ولهذا جاء في بعض روايات هذا الحديث: ورجله التي يمشي بها، في بعض روايات الحديث: فبي يسمع وبي يبصر وبي يبطش وبي يمشي. وقد ذكر العلماء في خلق حواس الإنسان أن الله يخلق فيه حاسة اللمس فيدرك بها أجناسا من الموجودات كالحرارة والرطوبة واليبوسة واللين والخشونة وغيرها. وعن وهب بن منبه أنه قال عن المولود حين يولد: إنه يولد خدرا إلى 7 أيام لا يدرك راحة ولا ألما. يعني هذا وهب بن منبه كان من الأحبار فأسلم، يهوديا فأسلم، وهذا مما يذكره عن الكتب السابقة أن المولود يولد خدرا، يعني متخدر نوعا ما، إلى 7 أيام لا يدرك راحة ولا ألما. وهذا والله أعلم هو الحكمة في جعل تختين الذكر إلى سابعه إلى السابع من ولادته، حتى يبقى جسمه سبحان الله متخدرا فلا يحس بألم. حتى منهم من لا يعني يبكي حتى إذا يعني ختن في هذا الوقت لا يبكي حتى بكاء. سبحان الله الرحيم بعباده. فأول ما يولد يتعرض لما يتعرض، وهو جسمه ضعيف من السحب ونحوه عند خروجه، فيكون متخدرا، فلله الحكمة في ذلك.
ثم ينفتح له بعد ذلك السمع رحمك الله، فيسمع الأصوات الساذجة والنغمات، ثم يترقى في مدارك هذه الحاسة على التدرج حتى يسمع من البعد ما لم يكن يسمعه قبل، ثم يخلق الله عز وجل له الذوق فيدرك به تفاضل الطعوم من الحلاوة والحموضة والمرارة ومن بين ذلك ما لم يكن له به شعور قبل ذلك. وكذلك الشم وهو أكمله، وليس عنده من المعقولات عين ولا أثر ولا حس ولا خبر، لا زال صغير. ثم يخلق فيه التمييز، يخلق الله عز وجل فيه التمييز وهو طور من أطوار وجوده. ولذلك النبي صلى الله عليه وسلم أمرنا أن نأمر أبناءنا للصلاة وهم أبناء 7، يعني حينما يحصل التمييز عندهم، ونضربهم عليها وهم أبناء 10. ثم بعد ذلك لا يزال يترقى في أطواره وفي حياته في جسمه وعقله حتى يصل إلى مرحلة التمام، وهي تمام 40 سنة كما سبق معنا في مراحل نمو الإنسان عند الكلام على قوله عز وجل: ومنكم من يرد إلى أرذل العمر فتبارك الله أحسن الخالقين. فمن أراد الله به خيرا وفقه في هذه المراحل جميعها لاستعمال هذه الجوارح في طاعة مولاه. ومن أعظم ذلك العلم النافع المثمر للعمل الصالح، فمن اشتغل في حياته في ذلك وحصل علما يقربه إلى ربه عز وجل فإنه يسعد في الدنيا ويفوز في الآخرة بفضل الله ومنته، كما قال جل وعلا: قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. نسأل الله من فضله ورحمته الواسعة. وقوله من بطون أمهاتكم، الأمهات بضم الهمزة كما قال الإمام بغوي رحمه الله، وفتحها يعني قرأت بذلك جمع أم، والهاء هنا فيها مزيدة. وقيل إن الأمهات هي خاصة بالناس يعني بأمهات البشر، أما الحيوان فتقال أمات بدون الهاء. قيل هذا وهذا، ويقال أن أمهات أيضا تقال للبهائم، وكلها صحيح. وقوله عز وجل: لعلكم تشكرون، أي حينما تتذكرون حالكم حين ولادتكم، يعني وأنتم في هذه الحالة الضعيفة، وأنتم ثم إن الله عز وجل يمن عليكم بعطف الأم وحنو الأب حتى تشبوا وتقوموا وتتدرجوا في هذه الأطوار. هذه كلها من نعم الله عز وجل، حتى إن هذا يكون في الحيوان، يكون في الحيوان من حنو الأم على حيوانها على وليدها. فيقول الله عز وجل: لعلكم تشكرون، أي حينما تتذكرون حالكم حين ولادتكم، فينشأ من ذلك الشكر لربكم سبحانه على هذه الرعاية العظيمة والمنة الجسيمة، فتعملوا بهذه الجوارح في طاعة ربكم. ثم قال تعالى: ألم يروا إلى الطير مسخرات في جو السماء ما يمسكهن إلا الرحمن ما يمسكهن إلا الله إن في ذلك لآيات لقوم يؤمنون. يذكر الله عز وجل في هذه الآية الكريمة تسخيره الطير في جو السماء ما يمسكها إلا هو سبحانه، وأن هذا من آياته الدالة على قدرته العظيمة. وقد ذكر هذه الآية من تسخير الطير يطير في السماء في آيات أخر من كتابه، كقوله تعالى في سورة تبارك: أولم يروا إلى الطير فوقهم صافات ويقبضن ما يمسكهن إلا الرحمن إنه بكل شيء بصير. وقال تعالى في سورة النور: ألم ترى أن الله يسبح له من في السماوات والأرض والطير صافات كل قد علم صلاته وتسبيحه والله عليم بما يفعلون. فالطير في السماء آية ظاهرة ودلالة قاهرة على قدرة الرب سبحانه، فتراه يطير في جو السماء بخفة فائقة ورشاقة عجيبة
على تفاوت أحجامه واختلاف أشكاله وألوانه، يعلو في الجو ويهبط، وبجناحيه يقبض ويبسط. فمن الذي في السماء أمسكه؟ ومن الذي بحكمته سخره وكساه من الريش ما على الطيران أقدره؟ وقوى سبحانه أصل الريش وجعله قصبا متصلا بما يناسبه من الجلد الصلب في الأجنحة، وجعل في سائر جسده الريش لحمايته وجماله، وجعله قادرا على الحركة والميلان ليتم له الطيران بأسهل حيلة وأقل حركة. ولو أصابه الأذى أو البلل في ريشه فبحركة سريعة يزيل عنه ما وقع من البلل. كل هذا الله عز وجل جعله في الطير الذي سخره في جو السماء. وقوله تعالى مسخرات أي مذللات لأمر الله سبحانه وتعالى. وقوله جل وعلا ما يمسكهن إلا الله، يعني أن تقع على الأرض، ليس معناها الصيد يصيد الإنسان، الله عز وجل سهل هذه الطيور التي تصاد لصيدها لينتفع بها الناس، لكن المقصود هنا ما يمسكهن إلا الله، يعني من الذي جعل في هذه الخاصية وهذه الحركة وهذا الطيران؟ حتى إن الآن كل المخترعات والمصنوعات من الطيران كلها تحاكي الطير في هيئته وجناحيه وأحواله، سبحان الله. فهذا كله من خلق الله العجيب وقدرته العظيمة، فلذلك سخرها الله عز وجل وذكرها آية عظيمة في كتابه، فقال ما يمسكهن إلا الله، وقال ما يمسكهن إلا الرحمن في آية أخرى، يعني أن تقع على الأرض فهيأ لها ما يمسكها، كما قال تعالى في فاطر في إمساك ما هو أعظم من الطير وهو السماوات والأرض. قال الله عز وجل في ذلك إن الله يمسك السماوات والأرض أن تزولا ولئن زالتا إن أمسكهما من أحد من بعده إنه كان حليما غفورا. فما الذي يمسك هذه السماء أن تقع على الأرض؟ إلا الله سبحانه. فينبغي لنا أن نتدبر هذه الآيات العظيمة التي يشير الله إليها كثيرا في كتابه. وقوله إن في ذلك لآيات لقوم يؤمنون، هذه كثيرا ما يشير الله إلى الآيات، خاصة في هذه السورة، سورة النحل، التي إنما ينتفع بها المؤمنون الذين آمنوا فهداهم الله إلى تدبر هذه الآيات والتفكر في ملكوت الأرض والسماوات. والاستفهام هنا استفهام إنكاري على من مرت عليه هذه الآيات بدون تفكر واعتبار، ولم يكن فيها من أولي العقل والإبصار. فينبغي لنا يا إخواني أن نتدبر في آيات الله ونتفكر، فإن الله عز وجل يشير إليها كثيرا ويبين أن في ذلك آيات عظيمة للمؤمنين، إن في ذلك لآيات لقوم يؤمنون. ثم قال تعالى والله جعل لكم من بيوتكم سكنا وجعل لكم من جلود الأنعام بيوتا تستخفونها يوم ضعنكم ويوم إقامتكم ومن أصوافها وأوبارها وأشعارها أثاثا ومتاعا إلى حين. يذكر الله عز وجل في هذه الآية منته بهداية الإنسان إلى ما يسكن فيه فيكنه من البرد والحر والرياح ونحو ذلك. وذكر الله عز وجل في هذه الآية بيوت المدن وبيوت البراري والأعراب. فبيوت المدن هو ما يبنيه الإنسان ويعمره من المدر والحجر، مدر الطين والحجر في القديم والإسمنت وغيره في هذه الأزمنة الحديثة. فهذه هداية خاصة هدى الله عز وجل بها الإنسان، وإلا لكان مضطربا ليس له بيت يؤويه ولا مسكن يسكن إليه فيه. فلله الحمد على منته وإحسانه. لذا تجد الإنسان
تسكن نفسه إذا آواه بيته، يجلس فيه الساعات الطوال مطمئنا سعيدا مرتاحا. ولولا أن الله عز وجل هيأ هذا وغرس في قلب الإنسان محبة ذلك لما وسعه بيته، ولوجدته يهيم في الطرقات كما يحصل لمن اختل عقله. فلله الحمد على هذه النعمة العظمى والمنة الكبرى، هذه البيوت التي يمتن الله عز وجل بها في هذه الآية، هذه نعمة عظيمة. وقوله جل وعلا: وجعل لكم من جلود الأنعام بيوتا، أي من الأدم، وهي الجلود. الأنعام هي الإبل والبقر والغنم كما سبق معنا في أول هذه السورة. وقد كان للنبي صلى الله عليه وسلم قبة من أدم طائفية تضرب له ويسكن فيها وفي تنقلاته. وقوله جل وعلا: تستخفونها يوم ظعنكم ويوم إقامتكم، أي تستخفون حملها في الأسفار، فهي نافعة لكم في السفر والحضر. وهذا يدل على أن هذا النوع من المسكن قابل للإزالة والنقل، كما أن سكن البيوت التي أشار الله إليها في أول الآية غير قابل للإزالة ولا النقل. فذكر الأمرين على اختلاف الحالين والساكنين. وقوله تعالى: يوم ظعنكم، الظعن السير في البراري، وعمم حتى قيل لكل مسافر ضاع. ويوم إقامتكم يعني عدم السفر أو البقاء في مكان مدة طويلة. ثم قال جل ذكره: ومن أصوافها وأوبارها وأشعارها، فهذه إشارة إلى الأنعام، الإبل والبقر والغنم. وكم امتن الله عز وجل علينا في هذه السورة كريمة، وعدد منافع هذه الأنعام، وهذه إحدى منافعها الانتفاع بشعرها. وقد قال أهل اللغة: إن الأصواف لشعر الظأن، والأوبار لشعر الإبل، والأشعار لشعر المعز، كل هذه في الأنعام. ثم قال الله عز وجل: وقوله تعالى: أثاثا ومتاعا إلى حين. أثاثا أنواع متاع البيت، مما يؤثث به البيت من الفرش والأكسية، وهو جمع لا واحد له، أثاثا. وروي عن ابن عباس أنه فسر الأثاث بقوله الطنافس والبسط والأكسية. وقوله إلى حين إشارة إلى قصر مدة الاستمتاع في هذه الدنيا الزائلة، فكلها وكل ما فيها من أثاث ومتاع هو إلى وقت يسير سيزول، وسيأتي على من كان متمتعا بهذه الرياش والمساكن والأثاث ومتكثرا منها كما وكيفا، أو من كان متقللا منها، سيأتي على الجميع الموت الذي هو الحين الذي أشار الله إليه في آخر هذه الآية: أثاثا ومتاعا إلى حين. فسبحان الحي القيوم الذي لا يفنى ولا يزول، والناس يفنون ويموتون، كما قال جل وعلا: كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام. ثم قال تعالى: والله جعل لكم مما خلق ظلالا، وجعل لكم من الجبال أكنانا، وجعل لكم سرابيل تقيكم الحر وسرابيل تقيكم بأسكم، كذلك يتم نعمته عليكم لعلكم تسلمون. أشار الله عز وجل في هذه الآية إلى أصناف الناس في عيشهم على الأرض، فمنهم الغني الذي يملك البيوت، ثم إذا سافر وضعن أو خرج لنزهة أو نحوها استصحب معه الخيام والفساطيط. فالغني له مسكن من البيوت الفارهة، ثم إذا سافر أو ضعن سكن ما من الله عز وجل به من هذه البيوت من
التي تصنع من أشعار وأوبار وجلود الأنعام كما ذكر الله عز وجل في هذه الآية. أما من كان دون ذلك فقد هيأ الله له ظلالا من الأشجار وأكنانا من الجبال، فكل مسكن بحسب قدرة الساكن، فأوجد الله له ما يظله ويعينه في سفره وإقامته. فسبحان الله العظيم الكريم الذي أوجد كل هذا منة على الإنسان وفضلا منه عليهم ومتاعا إلى حين. وذكر الله عز وجل الجبال والاكتنان بها إشارة لعله إشارة إلى من يفضل السكن فيها، فإن من الناس من يرغب السكن في الجبال ويفضلها على الوهاد، فيتخذ من علوها وشعفها مستراحا ومسكنا، فكل هذا من أنواع الناس في بناء السكن لهم في هذه الأرض. ثم قال تعالى: وجعل لكم سرابيل تقيكم الحر وسرابيل تقيكم بأسكم. لما ذكر الله عز وجل نعمته فيما يستظل الناس وما يستكنون به من المساكن على أنواعها وأحوال الناس فيها في حال اجتماعهم في الغالب، ذكر ما يستكن به الإنسان بمفرده من الملبوس، وعبر بالسرابيل هنا وهو كل ما يلبس من قميص أو درع أو نحوه يسمى سربال، ولذلك أشار الله عز وجل إلى أن السرابيل تلبس في الحر لتقي الحر، وكذلك البرد من باب أولى، ولكن لما كان الغالب في أحوال العرب أنهم يتأذون بالحر أكثر ذكره الله عز وجل هنا، وإلا اللباس يلبس للبرد والحر، فتلبس الملبوس ليقيك الحر وليقيك البرد، فيمنع عنك الشمس وضررها كما هو معروف من ما يصيب الناس من ضربات الشمس وما يصيبهم حتى يقع عليهم المرض والأذى، قد يصل الهلاك. فكل هذا من فضل الله عز وجل على الناس بأن جعل لهم هذه السرابيل وهي الألبسة التي يستكنون بها. وكذلك ذكر الله عز وجل السرابيل التي تقي البأس، وهو الدروع التي تقي الناس في الحروب. وقد هدى الله عز وجل الإنسان إلى صناعتها، وقد ذكر الله عز وجل فيما امتن به على آل داود، على داود عليه السلام، فقال جل وعلا: اعملوا آل داود شكرا وقليل من عبادي الشكر. وقال: وألنا له الحديد أن اعمل سابغات وقدر في السرد واعملوا صالحا. فقوله أن اعمل سابغات هي الدروع التي يلبسها المحارب حتى تقيه من الطعن والضرب بالسيوف، وهذا معروف عند العرب، حتى ذكرت في أشعار العرب. قال كعب بن زهير: شم العرانين أبطال لبوسهم من نسج داود في الهيجة سرابيل، في قصيدته التي مدح فيها الرسول صلى الله عليه وسلم. ثم قال تعالى: كذلك يتم نعمته عليكم لعلكم تسلمون، أي كما أنعم عليكم بهذه النعم العظيمة المذكورة في هذه السورة الكريمة التي سورة النحل التي تسمى سورة النعم، وعددها وفصلها لكم، يتم عليكم النعمة العظمى والمنة الكبرى بهذا الدين القويم، ويكمله لكم على ما يحبه لكم ويرضاه منكم، كما قال تعالى في امتنان عظيم يمتن الله عز وجل به على عباده: اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. فلربنا الحمد والثناء
كما يحبه ويرضاه، لا نحصي ثناء عليه ولا شكرا لفضله وإحسانه ومنته، فنسأل الله أن يميتنا على الإسلام. وقوله تعالى لعلكم تسلمون، أي لأجل أن تنقادوا للحق وتسلموا لربكم وتستجيبوا له ولرسوله صلى الله عليه وسلم. ثم قال تعالى: فإن تولوا فإنما عليك البلاغ المبين. يبين الله عز وجل في هذه الآية أن مهمة الرسول صلى الله عليه وسلم هي البلاغ التام في بيان الحق ودعوة الناس إليه. أما ما وراء ذلك من هداية الناس فليس من شأن الرسل جميعا، كما قال تعالى: فهل على الرسل إلا البلاغ المبين. وقال تعالى: وإن تكذبوا فقد كذب أمم من قبلكم وما على الرسول إلا البلاغ المبين. ثم قال تعالى: يعرفون نعمة الله ثم ينكرونها وأكثرهم الكافرون، يعني أن كل هذه النعم هي في الحقيقة يعرفها الإنسان ويعرف أنها من الله وأن الله عز وجل هو المتفضل بها، لكن يجحدها، كما قال تعالى: إن الإنسان لربه لكنود وإنه على ذلك لشهيد، بمعنى جحود، يجحد النعمة. وكما قال جل وعلا: وجحدوا بها واستيقنتها أنفسهم ظلما وعلوا. وأكثرهم الكافرون، يعني أكثر من يحصل منه ذلك الكفران هو الكافرون الجاحدون لنعم الله عز وجل. فنسأل الله أن يعيننا على ذكره وشكره وحسن عبادته، ونقف على قوله عز وجل: ويوم نبعث من كل أمة شهيدا. والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد.